يعني عادة يقدر يراجع طبيب الشغلات بسيطة، بس إذا عنده مشكلة ممكن ينتظر طبيب القلبية أو الصدرية شهر شهرين لما يجي السرة. يعني انا حتى سمعت ناس تموت. يعني تموت، سمعت ناس تموت تنتظر، يعني تنتظر اي. السرة. الطبيب ما يستقبل مباشرة الا بطوارئ، يعني الا اذا واحد راح قريب الموت، وهم ماكو ناس تموت بالطوارئ. يعني قبل فترة مات واحد بالطوارئ، يعني تأخروا عليه ما اعرف 16 ساعة او 12 ساعة يلا وصل طبيب. عندهم هذا الشيء أزمة. اللي دا تمر به، يعني هو أزمة مالية؟ يعني ما عندهم، ما دا أفهم، يعني إنه كندا ودائما يقولون عليها كندا وكندا زين، ما عندهم تجيب دكاترة إضافيين أو تبني مستشفى جديد بكل ولاية، أو مثلا تقدر تسوي هذا النظام على الأقل تسهل أمور الناس. هو مو.